Roll camera. Bye. وسط بحيرة فيوا في جزيرة صغيرة تعتبر مركز روحي في قلب الطبيعة. مكانها بعيد عن صخب أي شيء وكل شيء، وفيها معبد اسمه تال براهي، ودار مداره ماي وجبال، ومستحيل الواحد يوصل له بأي طريق بري، لازم ياخذ قارب من هالقوارب.